السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي وخواتاتي المغاربة الكرام. فيديو جديد غنتكلموا فيه على حرب ديال سيدي إفني اللي دارت ما بين المغرب وإسبانيا المتحالفة مع فرنسا. المغرب خد الاستقلال ديالو سنة 1956 ولكن باقي مسترجعش الأراضي ديالو. بقات سيدي إفني وطرفايا وكذلك الصحراء المغربية شوية بشوية. المشكل ديال سيدي إفني باش تعرفوه، المشكل ديال سيدي إفني كيعود لسنة 1844 في مؤتمر برلين اللاعين. بقات هاد سيدي إفني تحت السيادة الإسبانية. القوة الاستعمارية شدوا الخارطة الإفريقية وبداو كيقسموا فيها، ولكن مباشرة من بعد المغرب خدا الاستقلال ديالو غيدير حرب مع الصبليون. هاد الحرب ديال سيدي إفني دامت واحد العام من 57 ل 58. المغرب خارج من الاستقلال ديالو في 56 وكيدير حرب في 57 و 58. هادو هما الرجال، حروب حقيقية ضد المستعمر الفرنسي والإسباني، عكس قرية السنافر ما عندهم والو. كان محمد الخامس رحمه الله مباشرة بعد الاستقلال عطى الأوامر ديالو باش نسترجعوا سيدي إفني والصحراء المغربية وطرفايا، وكذلك المشكل ديال الصحراء الغربية قال نخليو حتى تاخد الكراغيلة ياخدو الاستقلال ديالهم ونتفاهموا معاهم. وسبحان الله فاش نضت الحرب ديال سيدي إفني كان محمد الخامس في الأمم المتحدة، كان في ميريكان، وعلى من كان كيدافع على الثورة الجزائرية وكيطالب بتقرير مصير ديالهم. سبحان الله. قبل ما تبدا الحرب خواتاتي المغاربه الكرام ما بين المغرب واسبانيا في سيدي إفني، المغرب راه كان كيحارب بوحدو، راه ما كان حتى واحد داعمنا، ما كاين لا جماعه عربيه لا والو. المغرب دائما كيتقاتل بوحدو، من اللي خلق ربي الدنيا والمغرب كيتقاتل بوحدو. فاش هجم الجيش التحرير المغربي على هاد سميتو على التخندقات الاسبانيه، كان مساند فقط من القبائل المغربيه، خصوصا قبيله اتباع عمران، وهجموا على المناطق الاسبانيه والتخندقات ديالهم ودمروا ليهم 6 ديال الوحدات عسكريه. الصبريون خدات واحد الهزيمه مره مع المغاربه كيف ديما، ومات واحد الجنرال معروف عندهم سميتو اورتيز وسماوه شهيد الوطن. الصبريون اي هزيمه ولا اي انتصار على المغرب كدير عيد وطني. ما علينا. الصبريون بعد هاد الهزيمه الاولى شنو بغات دير؟ بغات تهجم على مدينه اكادير المغربيه وصيفطوا البوارج والسفن الحربيه لمدينة أكادير وكذلك سيدي إفني. وكان ما سميتو ماشي الحسن الثاني آنذاك كان مجرد ولي عهد، باقي ماشي ملك، كان ولي عهد تحمل مسؤولية الدفاع عن الوطن الحمد لله. وعطى الأوامر ديالو بأن أي طائرة حربية كيف ما كانت أنها تقرب من المجال الجوي ولا تدخل المجال الجوي ديال المغرب سواء برا أو بحرا يطيحوها. والحسن الثاني كان ذكي، الحسن الثاني حيت كان عارف أن الحرب غتنتقل الى الصحراء المغربيه. فاش غيصيفط سميتو هاد الجيش التحرير المغربي ما غاديش يصيفطو غير سيدي إفني، غيصيفطو سيدي إفني كذلك سيدي إفني وكذلك في الصحراء، غيصيفط الجنود ديالو في الصحراء. اندلعت الحرب والصبليون خدات شر هزيمه. من بعد فرانكو عاقب اللي الحسن الثاني راه كان العين ديالو في الصحراء، صيفط كذلك الجيوش ديال الصبليون مدعومين بالفرنسيين صيفطهم الى مدينه العيون وطنطان. لولا التحالف الفرنسي مع اسبانيا ما كانوش غير يربحونا جوا، حيت ديك الوقيته كانوا كيقذفونا بالصواريخ، انتصروا علينا جوا، اما بحرا وبرا عطيناهم قتلى ديال العصا. الجيش المغربي فاش انتقلت الحرب الى الصحراء المغربيه وكذلك شنقيط عذب فرنسا وعذب هاد الصبريون هادي. هنا غير باش تعرفوا العظمه ديال الملك الحسن الثاني رحمه الله وكذلك الجنود المغاربه اللي ما كيرجعوش للور ملي كتنوض الحرب. في الاول ديال الحرب خوتي المغاربه الكرام الهجمات المغربيه كانت ناجحه 100%. في غضون واحد الاسبوعين الجيش الاسباني كلا قتلى ديال العسام عند المغاربه طبعا شكون اللي كان متحالف معاهم؟ غير القبائل
القبائل مع الجيش صافي فقط لا غير، ما كاين لا دعم عربي لا والو. المغرب دائما سبحان الله كيتقاتل غير بوحدو. دار واحد الحصار كيف ما نقول، دار واحد الحصار على سيدي يفني. الجيش الاسباني كلا قتلا دار العصام على المغاربه. وهاد المعارك خوتي المغاربه الكرام راه ما بقاش غير منحصره في سيدي يفني، انتقلت الى جميع ارجاء الصحراء المغربيه. وهنا فين كيبدا الدور ديال فرنسا. الصبريون بعد ما خسرات تحالفات مع فرنسا، وداروا واحد سميتو واحد الحلف مشترك ما بين فرنسا واسبانيا خصوصا في المجال الجوي، وبداو كيهجموا على الفيارق المغربيه وكيقصفوهم بالصواريخ وبالطيران. وصراحه ماتوا بزاف ديال المغاربه، تقريبا المؤرخين قالوا كاين واحد 10,000 جندي اسباني مع واحد سميتو 5000 ولا 6000 جندي فرنسي جنود. معارك حقيقيه المغاربه داروا الرجال. تحالف فرنسي اسباني هو اللي ادى الى هزيمه المغرب من بعد جويا. وماتوا بزاف ديال الناس، كيقولوا عدد الاحصائيه ديال الجنود المغاربه الله يرحم اللي ماتوا واحد 200 ولا 150. طنطا هي الاول مدينه كانت قتلى ديال العصا، بداو كيقصفوا فيهم بالصواريخ. ماتوا كيف ما قلت شي 200 ولا 150 جندي مغربي اللي ماتوا. والجيش المغربي استطاع انه يتخلى على ديك المناطق، حيت كيف ما قلت لكم ان المغرب هذيك الوقيته ما عندوش واحد الترسانه عسكريه، كان كيحارب غير بدوك الوسائل، وسائل بدائيه. هادشي اللي كاين، ما كانش عندنا شي سلاح متطور كيف ما هاد فرنسا والصبليون اللي كانوا كيضربونا بالهاون. اهم حاجه خوتي المغاربه الكرام ان هاد الحرب ديال سيدي إفنين انتقلت الى جميع ارجاء الصحراء المغربيه، وصلت حتى لشنقيط، القبائل اللي كانت مشاركه في هاد الحرب هادي ديال ايتباع عمران والقبائل المجاوره. المغاربه باش كيجيو كيتكلموا على التاريخ ديالهم كيتكلموا بافتخار، حيت عارفين راسنا رجال، عارفين جدودنا كانوا رجال، كانوا كيحاربوا المستعمر الفرنسي والاسباني، ما كانوش كيحاربوا معاه في الجيوش ديالو. والحمد لله على نعمه المغرب، ما عندنا حركه، ما عندنا زوافه. هاد الحرب ديال سيدي إفنين من بعد غتنتقل لطنطا للعيون، وغتوصل حتى لسماره، وغتوصل حتى لموريتانيا. جيش التحرير المغربي انذاك وصل حتى لموريتانيا. ولكن هنا رغم الهزيمه ديال سميتو ديال المغرب، صراحه فاش تحالفات فرنسا مع اسبانيا كيبان لك الدهاء ديال الحسن الثاني رحمه الله، لان ما خلاش هذيك الحرب محصوره في سيدي إفني. هذيك الحرب انتقلات للعيون وطنطان وسماره. كان بحال كيمرر واحد الاشاره للصبليون انني من بعد من طرفاي وسيدي إفني انا غندوز لك للصحراء المغربيه نسترجعها. وفي هاد المعارك المغاربه واخا ما داعمنا حتى واحد، ولكن المغاربه دائما كيكونوا في الموعد. حنا بلاد الرجال، والحمد لله ثم الحمد لله عاوتاني ما عندناش الحركه وما عندناش الزوافه اللي باعوا الماتش لفرنسا. بعد التحالف ديال اسبانيا مع فرنسا صراحه المغرب انهزم جويا ضدهم في معارك بزاف في الصحراء المغربيه، اشهرهم معركه الدشيره. ولكن بريا وبحريا المغرب لقى لهم واحد الدرس من الدروس، واخا ما كانوش عندنا الامكانيات هذيك الوقيته هذه. الحرب كانت نايضه في الصحراء المغربيه وكذلك شنقيط، ولكن القيشار راه كان باقي مستمر في سيدي إفني بسبب الخلاف. والصبليون رسلوا بزاف ديال الجيوش ديالهم تما عاوتاني، ولكن بقاو بلوكين. رسلوا دوك سميتو السفن الحربيه، ولكن كان الحسن الثاني قبل كان سميتو بحال قلتي امن الميناء ديالو وجد ديك المدفعيه. اسبانيا كانت كتروج في الاعلام ديالها ان هاد الحرب غاديش تساليها حتى تاخذ عاوتاني سيدي إفني وطرفايا والصحراء المغربيه. هادشي اللي ما كانش، اضطروا مرغمين انهم يدخلوا في مفاوضات مع المغرب. حنا اصحاب قضيه، ما يمكنش اصعب واحد تقدر تحارب معاه هو داك اللي كيدافع على الارض ديالو، مستحيل انك تهزمو. واخا فرنسا تحالفات معاهم وخانتنا، خدينا الاستقلال في 56، هما هاجمونا في 58 مع فرنسا، الصبريون وفرنسا. كيقول لك ان فرنسا صديقه، ما كاين لا فرنسا صديقه لا والو. 56 خدينا الاستقلال، 58 هاجمونا كيضربونا بالطيران ديالهم في الصحراء المغربيه. فرنسا راه مشكوك في امرها. فرنسا انا الى يومنا هذا كنعتبرها دوله عدوه، حيت هادشي باين وواضح.
انت الا خديتي الاستقلال مع فرنسا في 56، في 58 تحالفات ضدك، حاجه اللي باينه. كيف ما قلت لكم خوتي المغاربه الكرام، في 58 وقعت المغرب والصبيون واحد المعاهده سميتها الخليج الكبير، حصل فيها المغرب على اقليم طرفايه، ها حنا استرجعنا طرفايه، باستثناء سميتو المستعمرات اللي هي الصحراء سميتو المغربيه، وكذلك سيدي افني. سيدي افني بقات محل نقاش وجدل. ها حنا من بعد الاستقلال من فرنسا، ها حنا ردينا طرفايه، داكشي شويه. سنة 1958 ردينا رسميا طرفايه ولات ديالنا. وكما قلت لكم ان الصبليون اضطرات بالزمنة ان تجلس في الطابله مع المغرب في مفاوضات. كانوا كيروجوا اعلاميا انهم غينتصروا وغيتكرفسوا علينا، حيت هما عندهم واحد العقده من المغرب صراحه الصبليون، والخطاب ديالهم راه ما كيختلفش على خطابات القرية السنافر المجاورة، تقريبا نفس الخطابات. بخصوص سيدي افني فهمتي المجتمع الدولي ولا رد علينا، بقات هاد سيدي افني تحت الحكم الاسباني حتى 69، ومن بعد تحت الضغط الدولي خصوصا الامم المتحده سيدي افني رجعت للمغرب. احنا رجعنا طرفايه ورجعنا كذلك سيدي افني، وبقات القضيه ديال الصحراء المغربيه هي فاش درنا المسيره الخضراء واسترجعنا الصحراء المغربيه، داكشي بشويه بشويه في 75. ومن بعد وقعنا واحد الاتفاقيه سميتها اتفاقيه مدريد مع الصبليون. اتفاقيه مدريد اللي كانت ملغومه واحد شويه، عطات فيها غير السياده، ماشي السياده، غير تسيير الاقليم اداريا ما بين المغرب وموريتانيا. المغرب كان عارف شنو كيدير، ولكن رفض، قال ليه لا، خاصك تعترفي ليا بالسير ديال على الصحراء المغربيه. هذه هي الحرب ديال سيدي ابني خوتي المغاربه الكرام. وهذا هو الجزائري اللي كتشوفوه ملي كيبغي يقلب على التاريخ ديالو كيجيب معاه مكبره. طبعا الكتاب اللي شادو راه كتاب مغربي. حنا كمغاربه ولاد الرجال ما تسولناش شحال ماتوا منا، ما تسولناش شحال ماتوا منا من واحد، شحال مشاهد عندنا، داكشي ما كنعترفوش به حنايا. حنا كمغاربه رجال سولونا شحال درنا ديال المعارك، شحال قتلنا منهم. سولني على معركة أنوال، معركة سيدي ابني اللي كتشوف وحداك، معركة بوغافر، معركة الهري، العديد من المعارك. سولونا شحال قتلنا منهم. أما اللي ماتوا منا هذوك راه الله يرحمهم، راهم عند الله. وهذا هو الفرق ما بين العقلية الانتصارية ديال المغاربة الرجال والعقلية الانهزامية ديال السنافر. وكنتحداكم يجيبوا لنا غير حرب بحال درتوها ضد فرنسا، حرب حقيقية، جيش نظامي ضد جيش نظامي. هادشي ما عندكمش لانكم ما فيكمش مقومات الرجال والنخوه. فاش كنجيو كنتكلموا على التاريخ ديال المغرب عندنا معارك عديده، وكنفتخروا بالانتصارات ديالنا اللي كنفتخروا بها، الانتصارات ديالنا ما كنفتخروش بالموتى. الشعب الوحيد في العالم اللي كيعيش الفيرتويال كيفتخر بانجازات وهميه في مواقع التواصل الاجتماعي، وكيفتخر بموتى وهميين ما كاينينش. الشعب الوحيد في العالم اللي كيفتخر بموتى وهميين ما كاينينش هما هادوك قرية السنافر. الفيتنام وما ادراك ما الفيتنام، الملايين ماتوا ما كيتكلموش. كذلك هو مثال رواندا، ناميبيا، فين ما مشيتي كاين الشهداء، راه موريتانيا عندها شهداء، مالي تحت منك عندها شهداء، ولكن شهداء حقيقيين. والله يرحم مليون شاهد حركي حقيقي دافعوا على فرنسا حتى خدات تقرير مصير وحكم ذاتي. يلا خوتي المغاربه، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ديما مغرب الله الوطن الملكي.